دي تقريبا احسن حاجة ممكن تعملها في حياتك، لان انت لما بتصحى على طول وتروح واخد وجبة فيها كربوهيدرات او سكر، سكر الدم بيرتفع، فبعدها بساعتين تلاتة بالكتير بتلاقي نفسك جعان تاني. فاغبى حاجة ممكن تعملها بالاخص لو عايز تخس ان انت تصحى اول وجبة تاخد فيها كربوهيدرات. يعني الناس اللي بتصحى بتعمل دراي او تروح تعمل دايت واول حاجة تاخدها شوفان، ده انا بشوفها من اكتر الحاجات الغبية، لان سكر الدم لما بيترفع انت بتسيت اب جسمك ان هو ياكل فعلا كل ساعتين تلاتة بالكتير. فكده اللي بيحصل، بتاكل كربوهيدرات، سكر دم بيعلى، بعدها بساعتين تلاتة الجوع تروح واكل تاني، وبتكريف ايه؟ بتكريف برضه كربوهيدرات او سكر تاني، وهكذا وهكذا طول اليوم. فيبقى من الصعب جدا ان انت تخس دهون او تخس في الوزن. ولكن لو زي ما الراجل ده كده كاتب، انت صحيت اول وجبه منعت فيها كربوهيدرات، دي احسن حاجه ممكن تعملها في حياتك، لان سكر الدم مش هيترفع، مش هتقدر تاخد كربوهيدرات على مدار اليوم. وفيما بعد ممكن تاخد كربوهيدرات زي ما انت عايز، على الاقل انت ما رفعتش سكر الدم، هيساعدك ان انت تنام، لان انت لما بتاخده بالليل بيساعد في النوم. عشان كده كمان انت اول ما بتاخد كربوهيدرات تحس ان انت همدان او عايز تنام او خامل او غيره. فالافضل ان وجبه الفطار ما يكونش فيها كربوهيدرات، طبعا افضل بكتير. في فوائد تانية زي التركيز وعدم الهمدان بعد الاكل، والمحافظه على العضلات او زياده العضلات، اللي بنفيتس كتيره من ضمنها خسان الوزن على فكره. لما بتصحى تاكل بروتين ودهون بس.